قال عمر رضي الله عنه يوما لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم: فيما نزلت هذه الآية: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. فقال أصحاب النبي: الله ورسوله أعلم. فغضب عمر فقال: قولوا نعلم أو قولوا لا نعلم. فقال ابن عباس: في نفسي شيء منها يا أمير المؤمنين. فقال: قل ولا تحقر نفسك. فقال ابن عباس: ضربت مثلا لعمل. قال عمر: وأي عمل؟ قال: ضربت مثلا لعمل. فقال عمر: ضربت مثلا لرجل غني يعمل بطاعة الله ثم بعث الله له الشيطان فيعمل بالمعاصي حتى أغرق أعماله